والجديد أول شيء جديد هذه الأرجانو لكن نوعية كليها والمتدير في المريض السوريين أمام نايم يوم كان مالا تنعى روك قبضاو نحن سلاي قبضاس إنه تحصرنا دجال المريض له حرة فهمي ولما نزاي معدي شوية ومن الدولة دونان لكن استفيدوا إن حتى يدوسيو يوم كان مالا ما أقلابان ما يقولنا ولا الميمو وذا نولاشو سمنان عدالة دي والله مكابسر برنامج كم عن الشيء وقلنا مزيد جديد تعبكي على العصر هذا عصرين سنة يكون لم ولون عندما مجرته لم عميان مجرته لن سومالي ترسني لا من نوع كسر مكتولان مجرته لن كجرتان كاين ديدو حني دولو بيرتاينو ما ديريه حرام ما يايتاي ما ياي لحقادي وبا انت كدما مجرته نميا ولاي هورتي دسي كداريي ولمو اورا لهاتو جامعة اسخبصده اسكدوغن هذا ولكن انتلين انا اسكترناي شرف يوم الإلهي السنسي صوماليا ودم الخنزير اللي مرفله يا مرة كويت سراي الكيسان النورا ويقولنا اللي لتعب ضاي غير لك فلان ديار كناس من فلان ديار لكن كورس موجود عندي واقف عندنا ما شاء الله قدم هاي الوالي سلامتي بقول دراسة سلامتي ربنا وسلم